السياحة في الموصل صفر. بالموصل احكي لي تحديدا عن الموصل، عن آثار الموصل، عن مدينة نمرود. آثار تعبانة، صور فندق بالموصل ماكو، فندق بالموصل ماكو، فندق بالموصل ماكو، فندق واحد ماكو بالموصل؟ ماكو فندق واحد بالموصل مع الأسف. طيب اريد اسالك ابو محمد. والله انا رحت للاسطنبول سويت عملية، والله بجيت بكي على العراق. يجي هاي اسطنبول عايشه، اسطنبول عايشه بالسياحة. لا اجاني واحنا العراق نايمين على بحر يجي.